بلا فوائد الزعتر لعلاج السعال. الزعتر هو نبات عشبي معروف بفوائده الصحية المتعددة، ومن بينها فعاليته في علاج السعال. يحتوي الزعتر على مركبات طبيعية مثل الثيمولت والكارفاكرول التي تمتلك خصائص مضادة للبكتيريا ومطهرة، مما يساعد في تخفيف التهابات الجهاز التنفسي. كيفية استخدام الزعتر لعلاج السعال: يمكن تحضير شاي الزعتر عن طريق غلي أوراقه في الماء، مما يساعد على تهدئة السعال وتخفيف البلغم. يمكن أيضا استخدام زيت الزعتر العطري في الاستنشاق، حيث يساعد على فتح المجاري التنفسية. فوائد إضافية: الزعتر يعزز من جهاز المناعة، مما يساعد الجسم على مقاومة الأمراض. له تأثير مهدئ، يمكن أن يساعد في تخفيف السعال الناتج عن التهيج. باختصار، الزعتر يعد خيارا طبيعيا وفعالا لعلاج السعال، ويستحق التجربة كجزء من العلاجات المنزلية.